هاي صار لنا سنة احنا جايبين مرتين ونص حصة ناخذ. كان هنالك تخصيص مليار لمستشفى أمن البلدي ومليارين لمستشفى الكرامة، لحد الآن لم يكن هنالك استلام ولا سنت من هذه المواد. نكثر الحديد يعني يأثر علينا هم بالزايد، يعني نكسر بالزايد، العظم مالتنا يتعب، نفسيتنا تتعب. واذا ما تبدل دم شو يصير؟ اموت اموت. يفتقر الخدمات. انت وطني شريف. بس انا ردت احكي فاكو هنا تكتم، قالوا لي ما نريد مشاكل. تبنوها؟ انا ابنيها؟ ها؟ لا غير مجلس الوزراء. يعني نبلغ الوالد والوالدة يابا انه انتم هذا الزواج مو بصالحكم. اختلفوا وياهم قطعوا العلاج عليهم. انا على مود وماتوا عندنا اثنين وثلاثة من الايتام. ماتوا اخويا. وماتوا عندنا اثنين وثلاثة من الايتام. لما المرض اني كان بغير مكان، يعني اللي اتمناه اني كنت. قاسي الكلام ياتيكم في الاوقات التالية.